صباح الخير عليكم البنات، كصبحتوا بخير؟ نتمنى تكونوا بخير على خير ان شاء الله يا ربي. بغيت نهضر معاكم على حساب الهزة الارضية اللي تهزت البارح، طيرتها من خلعه. واش من خلعه الصراحة، والله ما توقعنا زعما الصراحة. البارح عاوتاني غادي يضرب، ضربات مع 12:30 داك الساعات. شوفوا الشقة اللي تشقات حدا الباب، حنا حسينا بها بالباب حيت الباب مشات وجات، كانت مسدودة ومشات وجات، ولكن ما توقعناش، حنا ما قلناش زعما راه ضربت عاوتاني. شفتوا، شوفوا معايا هنا عاوتاني هذا التشقق هذا، حيت كما شفتوا معايا الدار يعني يلاه تصبغات وتقادات، وهذا هادو ما كانوش فيها زعما تقول نقولوا زعما راه كانوا فيها ولا هادو. راه البارح هنا، حيت البارح فاش الباب دارت هكا مشات وجات بالزربه، راه تخلعنا الحق الله الا طارت منا خلعه. هنايا كانت الساعات حيدناها حيت كانت كترعد، الساعة كانت غادا وجاية وانا نحيدها، حيت كنت انا اللي فايقه البارح، كلشي كان ناعس، انا اللي حسيت بها. ولكن مع 6 ديال الصباح عاودت عاوتاني في تيزنيت، ما حسيتش بها مع 6، حسيت بها البارح مع 12:30. شفتوا تخلعت حق الله الا طارت مني الارض، ما حسيت بوالو. هاي البنات هادشي اللي كاين، حق الله الا زعما الا كانت عندكم الدار على سبه وهذا غير خرجوا منها، ما ننصحكمش البنات تباتوا فيها ولا تنعسوا فيها نهائيا. اي والله يدير لنا تاويل الخير وصافي، الله يلطف بينا. يعني بالليل الا كانوا الديور عندكم متشققين بزاف ونازلين يعني محفرين وهذا عارفينهم تراب وهذا، يعني حاولوا ما تباتوش في الديور ديالكم البنات. ايوا البنات الصراحة هادشي وريتو ليكم. دابا بغيت نقول لكم واحد الحاجة، غنخليها هكا بلاتي ونهضر معاكم هكا احسن. سمحوا لي البنات غادي نهضر معكم بحال هكا، يعني ان شاء الله يا ربي يكون وصل لكم الصوت ديالي، يعني ما زعما ما نوري لكم بالضرورة ان نوريكم شي فيديو هكايا، هذا ماشي وقته. بغيت نهضر معكم في واحد الحاجة بالنسبة للناس اللي كيديروا الخير وكيصوروه وكينوضوا شي وحدين اخرين كيبقاو يعايروهم، علاش كتنوضوا تصوروا، علاش كديروا، علاش كتبينوا، بغيتو تبينوا راسكم، بغيتو تفعلوا، بغيتو ال AdSense، بغيتو التخربيق. شوفوا كما دار لكم بنادم وحل صور بين لكم انه دار وتضامن، لا ما خصوش يصور، ما صورش، لا علاش ما صورتيش، يعني انت ما تضامنتش. يعني ما كنهضرش على راسي، ولكن كنشوف الناس بزاف تكلاشاو في هذه القضية هذه، ومن بينهم الناس اللي كنعرفهم انا شخصيا في قنوات كبارين كنعرفهم انا شخصيا تكلاشاو مساكن، هما اصلا هما ما داروا زعما حتى شي حاجة على حساب زعما باش يبينوا ال AdSense ديالهم ولا باش يدخلوا زعما في ال AdSense وهذا. الحمد لله قناتهم كبيرة كبيرة، يعني في 800 K، يعني صوروا داك الفيديو ديالهم. المهم بالنسبة علاش تكلاشاو بحال هكا، علاش، انا هذا هو السؤال نتاعي، علاش تكلاشيو الناس اللي بغاو يتضامنوا مع الناس ديال تارودانت او الحوز او مراكش؟ يعني حشومه، بالعكس خصنا نفرحوا ليهم، خصنا نزيدو نتحفزوا حتى حنا ونديرو بحالهم. يعني الناس اللي ما عندهمش ينوضوا يديروا بحالهم، علاش؟ يعني الا ما قدرتوش البنات تعاونوا ولا ما قدرتوش الدراري تعاونوا، نعطيكم السر شوية ديال الكلمة زوينة وتقولوا لنا كلمة زوينة وتفرحوا الناس اللي كيديروا هذا. انا ما كنهضرش على راسي، انا الحمد لله ما حطيت حتى شي فيديو، وعلى هذا السبب هذا باش ما تقولوش كتبيني، والله العظيم على هذا السبب هذا ما بغيتش نحط حتى شي فيديو باش ما تقولوش ليا لا راه، حيت انا اصلا قناتي صغيرة، يعني انا بامكاني انني نحط وندير هذا، ولكن ما بغيتش ندير حيت انا عارفه راسي غنتكلاشا وغادي يقولوا لي بان راكي درتي باش تبيني زعما انك درتي وفعلتي، وما باغاش نحط اصلا في قناتي باش حتى شي ناس ما يهضروش ويقولوا لك راه دارت وفعلت وتركت، حيت الهضرة كتوصل. الحمد لله اللي دار شي راه دارو في الخفاء وبينه وبين سيدي ربي، والحمد لله وصلنا الامانة حتى لبلاصتها وتابعنا ان داكشي راه وصل بخير على خير، وتوصلنا بين الناس انهم حتى هما وصلوا. ما كنهضرش على هادشي اللي انا درتو فلوس، يعني حطيت فلوس نيت، ماشي فلوس قليله، يعني تبارك الله حطينا واحد المبلغ اللي كبير انا ومول الدار وتعاوننا به. وهاني قلتها واخا ما كنتش باغا زعما نصورها ونوريها لكم هكايا فلوس هكا، ولكن قلتها لكم لحقيتاش البنات. نتوما دابا الا ما دارش معاكم شي واحد شي فيديو تقولوا لا راه ما دارش، الا دار تقولوا لا علاش دار. يعني كما دار بنادم محل، بحال دابا مثلا غليظة علاش غليظة، رقيقه لا علاش رقيقه، ولدت علاش كثرت الولاد، ما ولدتش لا علاش ما ولدتش. ما خصناش نبقاو نكلاشيو بنادم بحال هكا، حشومه. نرتقيو نفوسنا شوية ونكبروا عقلنا. وهادشي راه البنات، هادشي راه ربي سترنا، راه ربي كيسترها معانا، حقيتاش راه حق الله العظيم الا ربي كيسترها معانا، حيتاش في وجه الصبيان وفي وجه الناس الكبار اللي كبار في السن ربي كيشوف من جهتنا. حقيقة البنات راه هادشي اللي كيوقع لينا راه كيوقع لنا بسبب هاد المناكر، بسبب النميمه، بسبب الفساد، بسبب هضر فيا نهضر فيك، جبد فيا نجبد فيك، كل فيا في الحميم ناكل فيك في لحمك. هادشي هذا خصنا ما نبقاوش نديروه بيناتنا حنا كمسلمين البنات. ان شاء الله يا ربي نرتقي شوية في النفوس ديالنا ونراعيو شوية الناس. اللي بغى يدير شي حاجة يديرها، واللي بغى يقول شي حاجة يقولها. بحال مثلا انا شخصيا ملي كنشوف شي فيديو ولا شي انستغرام ما كنديرش commentaire بصفة نهائية، الا ما عجبنيش كندوز ونخلي. mais ماشي ضروري انك تحط مثلا واحد ال commentaire اللي تبقى تخلي داك البنادم اللي حط داك الفيديو تاكل فيه. بغى يحط شي حاجة خايبة يحطها بينو وبين اللي خلقو، بغى يحط شي حاجة ما كايناش بينو كل. خلينا نديوها شوية في راسنا، خلينا نكونوا شوية كبار في عقلنا، خلينا كل واحد يدير اللي بغى ويخلي سيدي ربي منو ليه. ما نبقاوش حنا ندخلوا راسنا، حنا ماشي ملائكة، حنا راه كنا خطاء، يعني كنا كنخطئوا، كنا كنغلطوا، كنا كنديروا كوارث، كنا كنديروا حاجات خايبين. انت ماشي ملاك ولا انت ماشي ملائكة اللي تبقاي تكريكيتي في عباد الله. ولا مسكينه كنشوف السيدة في اليوتيوب قناتها كبيرة تبارك الله، يعني 200 K، حطت فيديو انها ساهمت وتضامنت مع الناس، ناضوا كاملين عطاوها، ناضوا كاملين ضربوها، ناضوا كاملين اش بغيتو عندها، شنو بغيتو عندها. ناضت كتضامن مع الناس ديال تيرودان بلا مراكش، والله يكثر خيرها، الله يكمل بالخير. حيت شوفوا هادشي ديال الفيديوهات كل ما كانش هاد التواصل الاجتماعي انهم صوروا وداروا وفعلوا وتركوا، راه ما كان حتى شي واحد غادي ينوض ويتضامن. هادي بعدا واحد الحاجة، حتى واحد ما كان، كلشي كانوا ضاربين الطم، كلشي كانوا ساكتين، حتى واحد ما كان ما ناض، حتى واحد ما ناض يتضامن. كل ما ناضوش الناس وشفنا الناس تحفزنا ودرنا بحالهم. انا شخصيا انا نيت شفت الناس كيعاونوا، حتى انا عاونت الحمد لله. كيفاش غنديروا؟ في الاول ما كناش عارفين كيفاش نديروا نوصلوا للناس داكشي، كيفاش نديروا هادشي، بقينا كنقلبوا كيفاش هذا، كيفاش توصلي ليهم، كيفاش هذا، حتى لقينا الحمد لله الناس اللي موثوق فيها ووصلت الامانة الحمد لله حتى عند الناس اللي محتاجين الحمد لله، تم داكشي بخير وعلى خير. وباقي واحد الفيديو ان شاء الله غادي نحطو لكم الناس اللي كيتضامنوا والناس اللي كيعاونوا. صراحة الحمد لله حنايا كشعب الحمد لله الخير والجود والكرم، ولكن فينا واحد الحاجة قبيحة اللي هي اننا ما كنديوهاش في راسنا. ديوها في راسكم والله ان شاء الله غنعيشوا بخير وعلى خير وغنكونوا مزيانين. ولو كان اننا كنديروا بحال هكا ديما يد في يد، والله حتى واحد ما غادي يتخص، حتى واحد ما غادي يخصو شي حاجة. يعني نحاولوا نديوها في راسنا ونحيدوا علينا ديك النميمة وداك القيل والقال وداكشي كيجبد الصداع. انا شخصيا انا اعوذ بكلمه قولة امن، خدات عليا شي بعض الناس على قبل هذا القيل والقال. نجيكم من الاخر، انا خدات عليا الناس غير على قبل هذا القيل والقال، حيت فاش كنت نجلس مع الناس ما كاين غير القيل والقال، قالت لك فعلت لك تركت لك، صافي فضينا داكشي سالينا. دابا بيناتنا السلام الله يعاون يعاون العاونات، صافي ما كاين لاش داك القيل والقال، زدتو الذنوب وصافي. يعني ما كاين حتى شي حاجة، ما كاين حتى شي فائدة. واللي ما فادكش دابا في هذا الوقت الغيه. حيت هضرت معكم بحال هكا، اول مرة غادي نخرج في قناتي ونهضر بحال هكا. لحقيت الصراحة شفت بزاف ديال الفيديوهات وشفت الناس بزاف ديال الكومونتارات انهم كيكريتيكيو في عباد الله، الناس اللي داروا الخير. يعني دير الخير ونساه، ايه، ولكن دير الخير وخلي الناس دير الخير وخلي الناس تكمل في الخير. واللي دار شي راه ربي كيجازيه، واللي دار ضد الخير راه ربي تا هو كيجازيه. وصافي، هذه هي. يلا خليت لكم الراحة.